Très bien، الحمد لله يا مدام، ما خرج عندك والو. كيف هذه ما عندي والو؟ شفتي les analyses اللي درتيهم خرجوا كامل négatif، يعني ما عندك حتى مرض، الحمد لله، صحتك ما شاء الله. يعني ما عندي والو؟ الحمد لله ما عندك والو يا مدام. لبسي حوايجك غير بالعقل وروحي عند الفرمليه خلصي. ما عندي والو، راك تحلي في فمك وتقولي لي خلصي وتك صحيتي يا وقيله. وكي ما عندي والو علاه ظلوا تحلبوا فيا؟ طالعه هابطة ديري التعيارات، نشفتوني، ها شعرك طاح، ها عينك رابت، ها كتفك دار، ها قلبك حبس. منين راهم يصيبوكم انتوما؟ ماكم لا قاريين لا والو، تقولوا فتوا على الحيط تاع l'école. لا لا يا مدام، هذه على جال صحتك باه نعرفوا شي عندك. خفتوا عليا؟ ايه، ماشي على جالي، على جالك انتيا وال pharmacien باه تعمروا جيوبكم. ايه، عندك الصح، استني نعاود نقراهم. راهي تبان لي بلي عندك السكر مدام. لا لا، عندي الملح. لا لا، قصدي عندك مرض السكر. انا عندي السكر؟ ايه يا مدام. ايه، قولي هكا من الاول هكا نتفاهموا. يا اختي نحسب لي خسرت دراهمي باطل. هيا تهلاي في روحك.